خد يا بوي، خد يا بنت. وحصل له حاجة؟ قام وجري زي الحصان وقال ايه؟ عاوز كفن عشان يمنع بيه الطار. كفن ايه اللي بيقول عليه ده؟ اما مغبول طح. هو جالك ده؟ هتلاقيها منين ولا منين يا زهر؟ ايه مكتوب عليك العذاب طول عمرك ولا ايه؟ المكتوب ما منوش مهروب، بس انور واحمد وشحت يساوي الدنيا وما فيها. براو عليك يا دروعني، براو عليك. يا زهر اهو ده اللي محدش ممكن يسامحك عليه عهد. وما يسامحونيش ليه؟ انا ما بعملش حاجه غلط. انت ما بتعمليش حاجه غلط يا زهر، بس بالنسبه لهم هما غلط وستين غلط. هتفضلي خايفه الميت يا زهر لما تضطر يطول ولادك؟ لا، الخوف والجب مش هتجيبوا نتيجة يا زهر. ألو، أيوة أنا زهر.